okay. بدي اجي على حفلة العقبة sold out، حفلة العقبة baby. نعم. Sold out؟ Sold out. قصدي بطريقة لطيفة، sold out والله راحت عليك. عادي بيشتاق له غيري فيك، عادي عمره الغدر ما يفيد، عادي حاجة تعلقني فيك، عادي ان شاء الله غيري يرضيك. عالدم عالدم ولك سوا، حق صوت اللي دوا، ما بيعوا لاخو والعشرة ما تون لو عأزاين. خلص. شربل انا بكرهك. ميرسي. كل حدا بيعمل مصلحته يا اخوان. بعد ان شاء الله حفلة العقبة عنا ما تنسوا سويد ونرويج، وعنا قرطاج تونس. يقبرني ربكم، بدنا ننبسط مع بعض. يا جماعة بتهون صدقا غنية ليش أنا حابة كتير وبتعني لي كتير، لأنه بعرف قد ايه موسيقيا فيها جانب كتير جديد ولا خلص يعني من يا ليلو يا لعين وصبرا ووين وجيناك تقلدوا بما فيه الكفاية. بنقدم شيء يتقلد خلص، فهموني صح. في شوي صغيرة مش بقيان كتير، تقريبا اغلب الحفلات تبعتنا sold out يعني، بس انه في اماكن صغيرة بعد. شو بتخبرونا؟ شو في اخبار حلوة؟ اشتقتوا لي قد ما اشتقت لكم؟ والله حاعمل حفلة بالعراق وحاعمل حفلة بليبيا، بس حفلة ليبيا شو وضعها؟ بالمبدأ حفلة ليبيا تأجلت هلا مرة الأربعاء. 99% حفلة ليبيا بسبب ما بعرف في ظروف بليبيا أدت لأنه تتأجل الحفلة، فغالبا حفلة ليبيا فقط تأجلت، باقي الحفلات مستمرة. وبتهون يا قلوب. مش قادر اسكت، علقانة براسي الغنية. بدنا نعمل استطلاع رأي، بدنا نعمل استطلاع رأي يا شباب. Okay جاهز حالك؟ جاهز. تفضل اخوي قلون. تفضل. بتهون بشو بتحسسك؟ عظمة. والله بلا مزح. والله العظيم، وانت بتعرف اي مقطع. Okay، بشو بس تسمع بتهون بتتذكر شيء من اغانيه، او بتحس بنفس الشيء حسيته شيء من علق النت. Okay مشي حال، مشي الحال. مش الحال؟ حل مشكلة الانترنت ولا لا؟ عم بيعلق اليو؟ عندك لا، انت مبين. بتهون مثل اللي دار اكيد اهم، اكيد اهم. هلا كلهم اولادي يعني، كل اغاني اولادي، بس انه بتهون هيك الها هون رائع، الها قيمة كثير غالية عندي، وبالاخص انه في كلام جديد علي يعني. فهمتوا علي؟ لا؟ ماشي. بتهون مثل دوالي ممكن. ايه ممكن ليك وتوالي صوت وحبا وبيتوالي والله وعلى عيون رسينا. ها عسلنا مشابهينها بكل الاغاني. يعني هي بتشبه نمط الشامي يعني ببساطة. ليش في حية بالكليب؟ Good question. شو اسمها كان الحية؟ جمال. صراحة الحية صار لها شي شهرين ما نامت من وقت التصوير. شو؟ حرام. ليه؟ عندك بالبيت؟ ايه شربناها 3 in 1. ايه شو بكم؟ شو خلص؟ ربنا دخيلك اليوم. وعالدم عالدم ولك سوا وحق صوت اللي دوا ما بيعوا لاخو والعشرة ما تهون لو عأزاي نوى. كمل. خلصت الغنية صارت كلها على ال social media. لا أبدا. يخبرني ربكم عندنا كتير مفاجآت وعم نصور The Voice Kids وعم بيصير فيها كتير اشياء حلوة كتير. حكون مبسوط بس يبلش انعرض The Voice. حتشوفوا side جديد مني، حتشوفوا شيء كتير لطيف. أنا كتير مستمتع بكل شيء عم عيشه بهالفترة بسببكم انتم. أنا بأحسن مراحل حياتي الفنية. يعني ما كنت بصراحة، دايما بقول إنه أنا بحلم وحلمي كبير وكل شيء، بس انتم حطيتوني بمكان صدقا أكبر من حلمي. فإذا فيني أقول عن جد شكرا لحدا بهالحياة هو انتم، لأنه يقبرني ربكم. 22,000 بني آدم فاتحين عم تسمعوا سآلتي، يعني ولا آدم بالحياة. من هذا المنبر، من هذا مو هذا، جاء بالي اشكر شربل على تفانيه في العمل، وانه ركب لنا افضل الديلات في العالم العربي، وعم بيطلع الشغل بافضل طريقه بالعالم. ميرسي شربل، you are great, you are great too. Merci. اليان دبس، حاب اقدم لك رسالة شكر وامتنان. مين امتنان؟ بسرعة الكار الشاب قدام نسينا نسأله شو يشرب هيك. مين قدام؟ ما بيأثر، هو بيأثر. هول شو بس؟ حرام قاعد فرتشيني. اسحب ال iPad اللي عندك. ال iPad اسحبه كله. Sorry يا guys. مكتوب عليهم شيء او ما من عندك هيك بس دزه بيدك. هي ال iPad. ايوه قوي قلبك. قوي قلبك. اياهم شو؟ بدي يخلص رحلة الامتنان والشكايات. انتوا طلبتوا ثلاث شغلات زي بعض. هاي موكا كاتب عليها. انا frappuccino وين تبعي؟ Mocha chill. شو بسموها؟ Mocha chill frappuccino. هي هي بالشلمونه؟ هيدي black دوقها. لا مش شلمونه. دوقها. اوعى اوعى. انا بقول اسحب هذيك وحطها محل ثاني. نعتذر انه حاططكم هيك. شربت. استنى شوي بس، زبط رجلك بعينك شوي. يلا بعيوني بعمرك. Okay. اسحبها على الجهة الثانية، افتحها. فتحتها. عشان تشوف لي كيف راح. شكرا. بس سكرها، سكرها هون. اكبس على هاي وارجع على ال home وظبط له التصوير. بس sorry مش مفهوم شيء. فيك تعيط له. لا هي هيك تنشرب. مكتوب عليها هيدي موكا، mocha chill. Black. ها شو؟ يعني مكتوب على على فكرة wow كثير طيبة. نعتذر فاصل اعلاني قليل جدا ونعود بعد قليل. قصدي عم نظبطها. شو بيانات الامور معكم؟ ايه يلا خلص. خلص؟ ماشي الحال. هاي الكيك. خلص خلص. هاي لك. هاي الي؟ مظبوطة. هاي بس كثير طيبة على فكرة، ابطال على فكرة. حتى الكب كثير. اسف كثير طيبة. المهم بكفي. شكرا اليان دبس لانك موسيقي رائع، انسان رائع، وانسان بتجنن، منارة للاجيال القادمة، وانك واقف حدي مسرحيا وبالاستوديو وبكل محل. يقبرني ربك، you are amazing. اليو نادر حكيمنا ودكتورنا الشاطر، ال creative العسل اللي بجنن. ميرسي لتفانيك في العمل بآخر فترة. You are great. خلصنا. شو طيبة. كثير طيب. شو معقول؟ خليجي انا بعدها بعبي. بدي اقول لكم شيء واحد اليوم قبل ما اسكر ال live. My color eyes green. شربل. اخ يا الله. شربل اليوم is your day. رح تنزل منك. زلمة كثير بحبه، كثير بحبه reaction اته. عرفت هاي النظرة تبع باباي. Oh my god, oh my god, عم بشرب frappuccino. وعادي. okay نت كتير عم بيعلق. انا بحبكم كتير، انبسطت اني حكيت معكم وشفتكم. انتبهوا على حالكم، تربة هون لانه بتجنن. سويد، نروج، قرطاج، يقبرني الله اللي خلقكم شو بحبكم. ميرسي على كل الاشياء اللي عم تعملوا لي اياها.